السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مساء الخير عليكم، مساء النور. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وبصحه جيده وتكونوا بخير وعلى خير. ومرحبا بكم في هذا النهار عند شيوات الدار، فيديو جديد ونهار جديد. تنتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو بصحه وبسلامه، وكنسلم على جميع الناس اللي كيدخلوا عندي هذه القناه وكيشجعوني، وكنسلم على الجميع اللي بغاني واللي ما بغاني كنسلم عليه. المهم انا كنحب الجميع وكنتمنى لكم الصحه والسلامه ان شاء الله. وما تنساوش تشجعوا هذه القناه الى عجبتكم وعجبكم هذا المحتوى ديالي، لانكم نتوما اللي كتخليونا نجددوا، نتوما اللي كتخليونا نقلبوا على وصفات نحطوهم لكم، نتوما اللي كتشجعوا اي واحد دار قناه في هذا الميدان. فكنشكركم بزاف وسمحوا لينا الى كنحطوا شي فيديوهات ماشي هما هادوك ولا شي حاجه ماشي بحال ماشي قد المستوى ديالكم. ف قبلوا على اختكم، راه غير مرات الدار، وداكشي اللي موجود راني كنديرو معاكم. يا مرحبا بكم في هذا النهار. اليوم غنقدم لكم واحد الوصفه من الوصفات ديالي انايا، من الوصفات اللي طبيعيه ديال الدار. بغيت نقدم لكم واحد الماسك اللي تبيض الوجه والعنق واليدين. واحد الماسك اللي رائع وفيه مواد طبيعيه، ما فيش مواد كيماويه بصفه نهائيه، في مواد طبيعيه. وهذا الماسك انا مجربه الصراحه. انا هذا الماسك كنديرو، داكشي علاش بغيت نعطيه وبغيت نشاركو مع الاخوات والاخوان باش تعم الفائده. الا كنعرفوا شي حاجه كنحطوها، ولكن عن تجربه اللي كتجرب واحد الحاجه في راسك راه كتبغي تزعم وتحطها للناس باش ما يكونش فيها الضرر. فمرحبا بكم عندي. غادي ندخل دابا باش نوريكم الماسك اشنو المقادير، اشنو كنحتاج لهذا الماسك. بسم الله على بركه الله. بسم الله. عندنا هنايا البطاطا محكوكه، عندي هنايا بطاطا محكوكه. المهم بطاطا وحده على حساب، الا كنتي بغيتي ديري لوجهك راه كديري بطاطا وحده، والعنق راه بطاطا وحده كافيه. انا درت هنا بطاطا وحده حكيتها، اما حكيها اما طحنيها البطاطا، اما حكيها اما طحنيها في الخلاط. انا غير حكيتها في الحكاكه كيف كتشوفوا هنايا. هانتوما ها هي كتطلق حتى الماء ديالها، الا حكيتوها كتطلق الماء ديالها. هانتوما شوفوا البطاطا غزاله البطاطا. وشنو كنضيفوا على البطاطا؟ وعندنا كنحتاجوا الحليب غبره، الحليب غبره او نيدو اللي كسميتو. عندنا هنا المورد عادي ديال المغرب، منتوج مغربي. وعندنا هنايا الرز مطحون هذا. هانتوما كي كتشوفوا الرز مطحون راه غزال الوجه. الرز مطحون غبره، اما جيبيه هكا كيتباع مطحون، ولا جيبي الرز وطحنيه في الدار. هادشي اللي كاين. اما كيتباع هو مطحون الصراحه كيتباع، واللي بغاه ما سميتو كيجيب شويه د الرز وكيطحنوا في الماكينه. الماكين دابا موجودين في الديور تبارك الله. هادشي اللي كانوا عندنا. الحامض اللي بغيتو ديروا الحامض كديروه في هاد الوصفه، ما بغيتوش ديروا الحامض عندكم حساسيه في الوجه ما بغيتوش ديروا الحامض ما ديروش، هذاك الشيء اختياري. انا المهم هاد الوصفه غندير فيها نقطه ديال الحامض. المهم على فكره هاد الوصفه كنخلطها بالماورد. الا ما عندكمش الماورد، ما عندكمش بالنسبه للدول ما كاينش الماورد، والماورد كاين في العالم كله، ولكن بالنسبه للناس اللي ما الا ما توفرش الماورد، اما كتعوضي الماورد بالحليب. المهم اي نوع الحليب، اي نوع. انا غير حطيت هذا بغيت نوريكم. ولا كتعوضيها تقدري تخلطيها بالحامض، تقدري تخلطيها بالماورد، تقدري تخلطيها بالحليب اللي موجود عندك. انا شخصيا دروكا غادي نخلطها غير بالماورد، غنخلطها غير صافي بالماورد هو باش نخلطها. وعندي هنايا فرماجه حتى هي غادي نديرها في الخليط. هذا الماسك راه قلت لك رائع وطبيعي، وبمره واحده كتلقاي عليه نتيجه. يعني كتلقاي نتيجه، كيبيض وجهك وكيتنقى وجهك، وحتى يدياتك تيوليو نقيين وبيضين. يلا بسم الله. غادي نبداو بالخليط. غادي نديرو هنايا كيف قلت لكم هنا. غادي نكحس التليفون باش تشوفوني. غادي نبدا اولا بالحليب. غادي نبدا بالحليب. كميه الحليب تقريبا معلقه كبيره الحليب، هانتوما، ولا جوج حسب اللي بغيتي ديروا نتوما. بغيتي ديروا ماسك كتير كديروا تقدروا هذا الماسك
الا درتوه ديروه في شي بواطه، ديروه في الثلاجه، ولكن من الاحسن الا بغيتي تخليوه ديروه فيه الحامض باش ما تكحلش ليكم البطاطا. تقريبا هذا الخليط هذا تقدري ديريه، يعني ديريه كاع، واخا ديريه نهار على نهار ما غاديش يدير لك والو، ما فيه شي حاجه كيماويه. وبالنسبه للناس اللي كيخدموا يقدروا يديروا اسبوعيا ولا بحال هكا. كانوا غاديين للحمام وغادي نزيد هنا كيف شفتوا زدت الحليب، غادي نزيد الروز غبره حتى هو معلقه كبيره. كيف قلت لكم هذا الروز راه رائع للتبييض، راه ما كاينش ما احسن من الروز. لوغي راه رائع. غنديروا الفرماجه، نديروا فرماجه ممكن تستغناو عليها، ولكن هي كتكمل لكم الخليط، كتكمل لكم هذا المزق اللي غادي ديروا، راه رائع اخوتي. ها نتوما كنبقاو كنمعكو الخليط، ها نتوما بلا ما زدت انا كاع الماورد، لحقاش البطاطا خصها شويه تكون ناشفه. الا ما درتوش الماورد او سميتو، راه البطاطا فقط هي بوحدها كدير لكم، كتخلط لكم الخليط. ها نتوما شوفوا كي ولا بحال شي بوماده. سمحوا لي على الصوت، غادي نزيد قطيره ديال الحامض، غير شويه الحامض ماشي بزاف، قطيره فقط اللي درت غير شويه الحامض ما درتش بزاف. غادي نكمل، انا بغيت هاد الوصفه تكون شويه كثيره. وزدت الرز حيت غادي نديرها حتى ليديا بحال هكا. كنبقاو كنخلطوا الخليط. ها نتوما شفتوا انا درتو بكميه كثيره باش ندير في عنقي وندير في يديا، داكشي علاش شفتوني زدت سميتو. دابا غادي ندير شويه الماورد ونزيد شويه الحليب. صافي هذا هو اللي سميتو. نتمنى انكم تكونوا تشوفوني مزيان. غادي نحل قرعه الماورد ونزيد شويه الماورد، ماشي بزاف، تقريبا معلقه كبيره الماورد. واللي عنده حساسيه من الماورد يكتفي فقط بالحليب ولا يكتفي فقط بالبطاطا. ها نتوما سمحوا لي لان الاصوات راه. ها نتوما غنحاول باش تبان لكم. ها نتوما شفتوا الوصفه رائعه زوينه. نتمنى ان التليفون يكون كتشوفوني مزيان. ها نتوما شفتوا الخليط كي داير، زوين تبارك الله. دابا اش كنديرو؟ كنمعكو ديك الفرماجه باش تدخل لينا في الماسك، كنمعكو هذيك الفرماجه باش تدخل لينا في الماسك. وتقدروا هذا الخليط كله طحنوه في الماكينه باش يعطيكم يولي بحال شي اون كريم، باش يولي بحال كريمه. تقدروا تجيو للخلاط انا كنمعكو دابا غير بيديا، غير بالمعلقه. صافي هادشي اللي كاين. دابا غادي نمشي باش نديرو في وجهي ونديرو في عنقي. دائما نقدر نحيد المعلقه ونحركو بيديا. ها نتوما باش يعطيني سميتو، ولا ندير الماكينه نطربو مزيان باش يولي بحال ام كريم. صافي هكا كيجي. انا ما عنديش مشكل في اللي بغاه يخلطو مزيان. راه قلت لكم ديروه في الماكينه، الا بغيتو تخلط لكم مزيان ويكون بحال ان كريم ديروه، ولكن انا كيعطيني نتيجه غير بحال هكا. دابا بحال هكا وكنديرو بحال هكا وكنديرو في سميتو في يديا او عنقي او وجهي. كنديرو في وجهي غير بحال هكا وكنخليه حتى تينشف ليا، على الوجه ديالي. وصافي كنغسل الوجه ديالي كنخليه بحال هكا. هانتوما واخا يبان لكم البطاطا كاينه ولكن ما تيهمش،
لانه غادي يعطيكم نتيجه ويعطيكم بياض. الا كداوموا عليه راه كيعطي نتيجه، هو كيعطي نتيجه من المره الاولى، كيعطي نتيجه صدقوني من المره الاولى. هكا كنخلي عتي تنشف على يديا والوجه ديالي. دابا غادي نستعملو في يديا في الوجه ديال هذه غير البطاطا زوين. شي حاجه اللي طبيعيه ما فيها شي حاجه كيماويه. كتعرفوا ان الحليب وسميتو المواد اللي كيكونوا زوينين. وهادشي اللي كاين غادي نخليه حتى ينشف، نخليه حتى ينشف ليا على ايديا وصافي. غنديرو على وجهي حتى هو. وهادشي اللي كاين. وانتم الا عجبكم هاد الماسك راه هو ما عليه حتى شي ضرر، راه ما كاين فيه حتى شي ضرر. هاد الماسك يعني ماسك رائع ما فيه حتى خطوره، ما فيه حتى شي حاجه. شفتوا المقادير اللي درت في هاد الماسك؟ يعني شي حاجه اللي كلها طبيعيه، مواد اللي رائعه، منتوجات اللي ما فيهم حتى شي ضرر. غادي نخلي ايديا حتى ينشفوا ليا مزيان، عاد غادي نغسلهم صافي. كنغسلهم بالماء والصابون او سميتو، حيت ما كايناش شي حاجه اللي دسمه في هذا الماسك. وصافي كندهن يديا بشي زيت. الا عندكم زيت اللوز من بعد هذا الماسك، الا عندكم زيت اللوز او زيت العود او اي زيت ممكن تدلكوا بها ايديكم. ممكن ديروا مساج ليديكم بماسك اللي الا حيدتوا هذا الماسك ديال البطاطا. ونتمنى انه يعجبكم هذا الماسك ويرقكم. وما تنساوش تبارطاجيو ليا الفيديوهات ديالي، الله يكثر خيركم. انا راه ما كنقولش باقي كاع بارطاجيو ليا الفيديوهات ديالي، لانني كنقول خوتي غادي يبارطاجيوني بلا ما نقول لهم. ولكن ماشي مشكل، الله يكثر خيركم. اللي كيعاونني الله يكثر خيره والله يخلف عليكم. وانا راه جيت درت هذه القناه على ظروف وبغيت نعاون بها راسي ونعاون بها والديا. نتمنى انكم تقبلوا عليا وتقبلوا على هذا الماسك، وسمحوا لي على هذا التروينه سمحوا لي على التروينه والله الا سمحوا لي. المهم انا هذا هو الماسك ديال هذا النهار، ونتمنى انه يعجبكم. ما كرهتش نوريه لكم في وجهي، ولكن لا حول ولا قوه الا بالله نديرو. يلا مرحبا بكم عندنا، وشكرا لكم على التشجيع. ان شاء الله كان مره اخرى الى ماسك اخر. المهم راه انا اللي دار هذا الماسك صيفط لي في التعليق ويجرب. خصو يديروا اسبوعيا وردوا عليا في التعليقات واش هذا الماسك عجبكم ولا لا. اتمنى انه يعجبكم ويرقكم. وبسلامه عليكم، الى اللقاء، مع السلامه.